السلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم عندي لكم فيديو جديد، مرحبا بكم معايا. وغادي ندير لكم في هذا الفيديو واحد البيتزا اللي هي اقتصادية وبلا تكلف وباللي عندكم في الدار، وكتجي لذيذة وكتجي حتى هي ما تفرقيهاش بينه وبين البيتزات الاخرين ديال المحلات. المهم هاد البيتزا اللي غنحضر لكم بالمخامر، ها هما كما كتشوفوا. اييه واخا تقولوا راه اويلي المخامر ولكن راه كتجي خطيرة. ها انت هنا عندي جوج مخمارات كما كتشوفوا، شديتهم حليتهم على هذا الشكل هذا، حليتهم من الوسط كما كتشوفوا، عطاوني ربعه بحال هكا كانوا عندي في الفريغو وجبدتهم. دابا الدراري بغاو يديروا كاسكروط وانا كنوجد لهم هاد البيتزا هادي وسريعة التحضير وباللي عندي في الدار البنات. وانتم يا ديروا داكشي اللي عندكم حتى نتوما ولا زوقوها كيف ما بغيتو. المهم انا غادي نحضر معاكم دابا واحد الوحيدة عا باش تشوفوا. عندي هنا هاد الوحدة هادي، هنايا حضرت هاد la sauce ديال المطيشه فيه الثومه، la sauce كما كديروا عادي ديال في الدار. مطيشه حكيتها ودرت فيها العطريه هكايا وشوية زويته مليحة وشوية الثومه. المهم طيبتها ودابا غادي ندهن بها هاد المخيمره ديالي. اسمحوا لي بنات رانا كنصور غير بيد وكنخدم معكم بيد. ها نتوما شفتوا ساهله مهله ودغيا تتوجد، وها اللي عندكم في الدار البنات. والله العظيم الا كتصدق خطيرة، كتعتقدي بعدا مع الدراري. ها نتوما غنشد اختي غادي ندهنها كاملة بحال هذا الشكل. ها نتوما كاملة. انا راه كما قلت لكم غير هادشي اللي عندي في الدار هو اللي غنجبدو. حتى من الفلفله راه كيديروا خضرة انا عندي هاد الحمراء. المهم هذاك الشيء اللي كاين في الدار عقبلو وصافي البنات. دابا انا غنجيب الطون ايزابيل، سخرت الدراري جابوا لي هذا ديال ايزابيل مطيشه. المهم معليش انا قلت لكم حضروها باللي بغيتو بيتزا كلشي حمر في حمر. المهم بالبنه ها نتوما بحال هكا كما تشوفوا. وانتم طبيعة الحال من غادي تبغيو ديروها غتجيبوا مخيمرات هكايا بحال هادو، غتفرقوهم على جوج وديروا فليفله خضراء ماشي الحمراء ولا، المهم داكشي على حسب الذوق ديالكم. والطون غتجيبوا ديال الزيت ماشي هذا، ولا ديروا كفيته. المهم انا هادشي اللي قلت لكم وشاركته معكم هو اللي انايا متواجد عندي دابا في الدار، وقلت غنشاركو معكم خذوا كفكرة، ومن بعد نتوما راه غادي تزوقوا باللي بغيتو وتعمروها باللي بغيتو. ها نتوما هكا، ها نتوما شو وصافي. غندير زويتنات نديباني الدراري وصافي، سهلة مهله. حتى هاد الشكل راه كيجي زوين. ها نتوما وصافي. وكنديروا الفرماج، ها هو موتزاريلا حكيتها. انا جاية رميساء بنتي كتعيط. ايوا صافي نقضيو الغرض مع الدراري. شفتوا؟ ايوا شفتوا كي قلت لكم راني قطعت الفيديو، حليت على بنتي كانت طالعه تعيط ايوا قلت لكم ها نتوما كنديروا هنايا شوية الموتزاريلا قياس اللي بغيتو وصافي. المخمرات ديالنا كما شفتوا هنا راه كيكونوا طايبين من التحت. هاد البيتزا هادي راه سريعة، عمرناها بهادشي قضينا الغرض. غادي نخشيوها اختي في الفران لتحت نيشان، غادي نخشيوها لتحت غير غيذوب عليها الفرماج، كلشي اصلا طايب، la sauce طايبه، فليفله راه قطعتها رقيقه راه دغيا كتذوب، والطون وداكشي ما تبقى اللي شفتو دابا. وقبلوها البنات على الفيديو. المهم دابا انا غادي نكمل هادو اللي بقاو ليا وغادي نديرها في الفران. وغادي البنات غادي ديروا الزعتر من الفوق. تسنى ها نتوما البنات راني كنت قطعت الفيديو، حكيت الزعتر بيديا هكا عليها. ها نتوما شي كيبان صافي. هادشي اللي كاين البنات، وبمواد اقتصادية وكلهم متواجدين عندنا في الدار. وحتى هاد المخيمرات ما كاين لا شي يضيعوا، حتى الا ما كنتوش كليتوهم ولا شي حاجة شديهم حليهم اختي وعمريها la sauce. ها ال fromage موتزاريلا، زويتنات كحلين هكايا للتزيين، وفليفله بغيتو ديروا هادي بغيتو ديروا الخضرة، والطون. الطون انايا خاصني نجيب ديال الزيت، ولكن الدراري ما سخرتهم جابوا لي هذا ديال ايزابيل مطيشه، ولكن معليش المهم قاضي الغرض. وقبلوا البنات على الفيديو. بقاو حتى الاخر منين طيب وغنقطعها وغتشوفوا الشكل النهائي ديالها. هادشي اللي كاين. هاهما البنات، هاهما طابو، ها يلاه خرجتهم من الفران. هانتوما يا اختي كيشهيو، جاوني 4 بجوج مخمارات، جاوني 4 تبارك الله. هانتوما ايوا شفتوا، كنتمنى الصراحة تجربوهم، والله حتى يعجبوكم وغيعجبوا وليداتكم وباللي عندكم في الدار. هادو بيتزات اقتصاديين، هما باقيين سخونين صافي، حيت اصلا كلشي كيكون طايب، مخيمرات طايبين من التحت، ما كاينلاش تبقاي تصدعي راسك تخشيهم الفوق وعاد تهبطيهم لتحت وهادي وتماره العجينة. انا كنفضل صراحة ندير هاد المخيمرات حسن كاع، وبلا زعما الا ما تكالوش ولا شي حاجة بلا ما تضيعيهم، استغليهم بحال هكا، عمريهم بيتزات لوليداتك باللي بغيتي، بالدجاج بالكفته طون، داكشي اللي متواجد عندك وكلشي غياكلوه. وعارفين الدراري كيكونوا معجبين ملي كتحلقي على الحاجة بحال هكا، كيتكالوا بزز عليهم. ايوا المهم انا غادي نقطع معكم واحد الوحيدة وغنرجع معكم. ها هي البنات قطعتها، انا حبست الفيديو حتى استفت هادو في الطبيصيل يا اختي. ها نتوما هادو 3 خليتهم هكايا، غيجيو الدراري غادي ياكلوهم دابا وحده وحده لواحد، وهذه قطعتها غير باش تشوفوا الشكل. ها نتوما والله حتى كيجيو خطيرين، وبلا ما تضيعي داكشي اللي عندك في الدار، وبلا ما يضيعوا لك المخيمرات في حالات ما بغاوهمش ولا شي حاجة، استغليهم بحال هكا بيتزا. ايوا هانتي قاضيه الغرض مع الدراري. كلشي ساهل، خاصنا غير نخدموا الدماغ. يلا بصحتكم وراحتكم البنات، قبلوا لي على الفيديو، ما تنساوش ليا شي تعليق يكون زوين، قولوا لي الراي ديالكم كي جاتكم هاد البيتزا هذه الاقتصادية اللي ب0 درهم. وشكرا لكم بزاف للتتبع، وما تنساوش ليا like والاشتراك. الله يحفظكم.